تخلقت من برشا vécu، من برشا حب للحاجة اللي نعمل فيها، وتخلقت من برشا inspiration من السيناريو اللي كتبوه عبد الحميد وصابر الوسلاتي ووليد العيادي وعزيز جبالي وهالة عياد. تخلقت من برشا inspiration من الممثلين، من les émotions نتاعهم. donc انا je m'inspire منهم، نتفرج فيهم ونحاول نعبر على الوجيعه ولا على الضحكة ولا على الحب ولا على الادرينالين ولا على الفجعه كيما هما يخرجوا فيها. donc كانت سهلة في رجوج على خاطر ما شاء الله ما عندي حتى ممثل، يعني الممثلين الكل كانوا ينجموا يعديوا les séquences تاعهم من غير موزيكا، على خاطر بالحق تبارك الله عليهم sans exception كلهم ممثلين عالميين. هي c'est des émotions، تبعنا الاحاسيس اللي فما في sur scène. يعني راهو العرض مبني على، كيما قلت قبيلة في ال conférence، ماهوش راهو قوة عزف ولا مهارات نتاع عازفين مش normal ولا نتاع des virtuoses. الصعيب في رجوج هي comment véhiculer les émotions هذوكم بال simplicité. هذا هو الصعيب اللي عندي. زاد c'est la limite نتاعي انا en tant que كعازف، يعني نعرف شنو هما الحدود نتاعي. donc avec le peu de moyens que j'ai théoriquement ولا techniquement، j'essaie باش نعدي الاحاسيس هذوكم للناس، والحمد لله خطفت. معناها هذايا تعديت في دقه كيف كيف l'émotion، يعني فما جمهور بكي، راهو باش يبكي في وسط 2000 ولا باش يبكي اليوم في وسط 800 ولا 900 مش زاده سهله. mais لقيت برشا عباد بكيت وبرشا عباد ضحكت وبرشا عباد هكا حست les frissons نتاع وقت اللي ال moment نتاع اسطنبيلي مثلا. ورجوج راهو بالرسمي نقزنا من style ل style، راهو عملنا الراب، اسطنبيلي، ال valse، l'occidental، ال latino، ال classique، ايش تحب انت، التونسي زاد غنينا. معناها بالحق درنا عليهم الكل. وهذا راهو خاطر عبد الحميد يعطي مجال كبير للموسيقى في الاعمال نتاعو، donc يخليني انا في spectacle live نلقى روحي عندي matière، عندي ما نعطي موزيكا، مش عندي ثلاثة أربعة موزيكات نعدي بيهم في راسي، فهمت؟ يعني كنا نجموا نعملوا عرض ب7 سوايع وموزيكا كلها جديدة. راهو احنا في رجوج استعملنا 42 thèmes، وانا عندي كي عملت المسلسل بين ال un و deux عندنا 78، يعني مازال عندي عرض اخر بالموزيكا. justement التعامل مع عبد الحميد، على خاطر هو c'est sûr اللي كان عنده تصور تمثيلي حب يترجمه بالموسيقى، كيفاش كان التعامل بينكم للزوز؟ هو كتب، انا قلت له عبد الحميد يكتب spectacle كيف ما هو يتمناه، كيف ما هو يحلم بيه، كيف ما هو تخيله وشافه وكهو، وانا تبعته بعد كل moment اخترنا له موزيكات، هذه تمشي مع هذه، هذه تمشي مع. bien sûr فما des tableaux اللي هما كيما في المسلسل، كيما شطحة الزمقري والكل ولا الزردة ودخلت الحصان والكل، هذوكم هما بيدهم يتعداو في المسلسل، كيما شطحة الديناري كيف كيف، c'est la même musique اللي تعديت في المسلسل عاودناهم لهنا. c'est une chance pour moi، زهر، عندي زهر اللي انا عندي كيما قلت لك عازفين des solistes extraordinaires معايا sur scène، يخلوني انا نجم je me permets باش نلعب différents styles، على خاطر هما c'est des artistes اولا riches en matière de connaissances و théorie، donc انا نعدي شوية متفرج وشوية عازف معاهم sur scène. كي نقول لك finalement احلى لحظة عشتها في العرض الليلة شنو تكون؟ احلى لحظة في العرض الليلة ديما لحظات تاع كافون الله يرحمه. الحقيقة مش احلى mais les plus intenses، مش احلى معناها تفرهدت ولا شيخ، نشيخ في شطحة الديناري، نشيخ في شطحة اللورل اللي انا التابلو ذيك ياسر يعجبني، اليوسف ومحبوبه. ما بالحق ما عنديش préférence personnage ولا تابلو معين، كلهم موزيكات يعزوا عليا، كل موزيكا عندها حكاية معايا، mis à part صاير في المسلسل، كل حاجة فيهم تفكرني في حاجة انا personnelle. donc انا بيجي نعاود نعيش في حاجات اخرى ما نوريهمش، نعبر عليهم بالموزيكا.